الجمهور. لا لا مستحيل، ما عملت لخلص صورتي عن جد. يلا صورتها slow motion. يلا شباب يلا يلا ركزوا لي هذا الشيء. ها ركزوا معي. ما عم تبعد كثير. ما حد حسبالي. جاي لعندك. حامل ايه؟ لا لا خليها التقيلات للاخير. ها؟ خلي التقيلات للاخير. ايه اخر قبل ما نروح. لا تخاطر. كش الدبان مع ايدي، كش الدبان مع ايدي. وشي وشي. ما في شيء، دبانات صرصور. دبانات صرصور. حلو. حلوة. فيك تنزلها شوي شوي على المهبط؟ يعني عم تحسن طيراني يعني، ما انه مثل الاول، عرفت؟ الهبوط اللي قبل شوي على فكرة كان يعني كثير ممتاز. هو مع القلب هيك طلعت احلى. ما في هوا. نزلها؟ حطينا هيك صورة سيلفي شوي شوي. اعطيني كم متر انا فوق الارض؟ ما بعرف والله. تقريبا 10 10 هيك. هلا خليك على التسجيل. 8 5 5 4 2 2 1. نزل شوي شوي، بعدين بقول لك وقع وقع. هلا فيك وقع. كثير. هلا احسن مكان. وقع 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 وقع. خلص خلص. شيك على المراوح. على فكرة المكان هذا ممتاز. الله يهديك، هي لو بتركبها مثل شاص هيك عليها الزينة. هيك مكشوفة يعني، طالع شكلها كثير مراقبة. طلعوا علينا، طلعوا علينا. لابسة توب. خلص خلص ما ركبت هي اللي بتقول لك انه وين نحن وما شو. بس ركزت على ما حطيت السهم تبع الهوم. معطيني GPS بس. تبرمجها.